مرة في تونس حسب التقويم العيد ميلادي، شهر أكتوبر السنة شهر بو 50 يوم. سامحني، من وقتاش أكتوبر في 50 يوم؟ مع إمكانية تهاطل العديد من الهدايا في كامل ربوع الجمهورية. مش أنا هذيك في الأخبار؟ وهنالك العديد من المواطنين اللي اتصلوا بنا وقالوا لنا صبت عليهم مفاجآت وهدايا متمثلة في 50 trottinette électrique، 50 montre connectée. و1500 chariot gratuit. وهنالك أيضا 1000 bon d'achat بقيمة 100 دينار، 5 شيكات على البياض، و50 سنة قضية بلاش. وسبب هذه الظاهرة عيد ميلاد MG 141، مش نهار ومش اثنين، MG تفرح قلبك كل يوم ولمدة شهر بو 50 حفالي كل يوم و50 رابح كل يوم، وباش تربح مع.